السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نتطرقوا للكور ديال لي بروفيزيون. الوغ بروفيزيون، امتى كنديروا بروفيزيون pour les immobilisations qui sont non amortissables. Les immobilisations non amortissables. Alors شكون هما هاد les immobilisations non amortissables؟ هو l'actif immobilisé, l'actif circulant au trésorerie actif بطبيعة الحال hors taxe. الوغ بالنسبه للاكتيف اموبيليزي عندنا فين بطبيعه الحال راه ماشي كله كنديروا ليه لا بروفيزيون، يعني كاين اللي كنديروا لهم، كاينين لي ديزيموبيلاسيون امورتيسابل كنديروا لهم لامورتيسمون، وكاينين لي زيموبيلاسيون كي نو سون با امورتيسابل ما كنديروش لهم l'amortissement كندير لهم بروفيزيون. الوغ كنديروا البروفيزيون en cas de perte de valeur ديال هاد لي 3 éléments. بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي عندنا فيه terrain كي قلنا في الفيديو اللي فات، و لو فون كوميرسيال و تي بي. هادو ثلاثه كنديروا لهم بروفيزيون بالنسبه لاكتيف ايموبيليزي. بالنسبه لاكتيف سيركولون الوغ كنديروا الستوك، الكريانس حتى هما، و تي في بي. بالنسبه لاكتيف سيركولون كنديروا ليهم هاد لي 3 كنديروا ليهم لا بروفيزيون، كنديروش ليهم امورتيسمون حيت عندهم واحد البيرت دو فالور. الوغ او تريزوري اكتيف كيكون غادو كيكون قليل فاش كيتحط. دونك عندنا جوج ديال لي تيب ديال البروفيزيون. الوغ لي تيب، الوغ نديرو هادي 1 نديرو هادي 2 تيب ديال البروفيزيون. الوغ عندنا جوج ديال لي تيب ديال البروفيزيون. الوغ غنعطيكم هاد ديفينيسيون، انا كنحاول نعطيكم غير لي زيليمون لي برينسيپو باز باش يمكن لكم تخرجوا اي اكزرسيس وان شاء الله تجيبوا فيه ميغ نوت. وكنحط لكم تقريبا جميع الاسئله اللي قدروا تطيحوا فيهم ولي بياج اللي قدروا تطيحوا فيهم. الوغ عندنا جوج ديال لي تيب ديال البروفيزيون. عندنا بروفيزيون pour dépréciation وعندنا provision pour risque et charge. alors يقدر يقول لنا عطوني لي تيب ديال البروفيزيون، ويقدر يقول لنا شنو هي la différence entre provision pour dépréciation et provision pour risque et charge. alors اول حاجه خصنا نعرفوهم هما انهم بجوج واحد الكونستاتاسيون كونطابل. هذه خصكم تعرفوها بالنسبه لهم بجوج، يعني ما كاينش فرق بيناتهم، بجوجهم عندهم كونستاتاسيون كونطابل. الوغ الفرق هو ان هذا عنده بيرت دو فالور وهذا عنده واحد لوغمونطاسيون ديال الباسيف كتكون اكزيجيبل. الوغ هذا كتكون عنده واحد بيرت دو فالور، يعني كيكون probable et non définitive ديال لاكتيف سيركولون من طبيعة الحال. وهذا كتكون عنده واحد لوغمونطاسيون ديال الباسيف كتكون اكزيجيبل plus d'une année, plus ou moins d'une année. donc هذا هما la différence بيناتهم. alors provision pour dépréciation عنده واحد méthode de calcul. alors اللي هي شنو هي؟ alors provision pour dépréciation هي la valeur d'entrée ناقص لا فالور اكطويل. ملي كتكون عندنا لا فالور اكطويل كبر من الفالور دونطري الوغ ما غادي يكون حتى شي انغيسترمون. وملي كيكون العكس يعني كيكون عندنا
واحد موان فاليو وكتكون واحد كونستاتاسيون ديال لي بروفيزيون هي لا ديفيرونس بيناتهم. الوغ قلنا البروفيزيون pour dépréciation هي la valeur d'entrée ناقص la valeur actuelle. ملي كيكون عندنا la valeur actuelle كبر من valeur d'entrée alors كيكون عندنا واحد plus value هنايا، دونك ما كيكون حتى شي enregistrement. وملي تيكون العكس كيكون عندنا واحد moins value، alors هنايا كتكون واحد الكونستاتاسيون ديال البروفيزيون، يعني كيكون l'enregistrement comptable، يعني كنديروا ليه l'enregistrement اللي هي لا ديفيرونس بيناتهم، يعني لا فالور اكطويل ناقص لا فالور دونطري. الوغ هادو غير لي برينسيپو باز باش نعرفوا الكالكول ولا نعرفوا لي تيب ديال البروفيزيون وامتى كنديروا البروفيزيون وشنو هي البروفيزيون. دابا غادي نلخص لكم الكالكول ديال البروفيزيون في واحد لو طابلو اللي هو ساهل ويمكن لكم تحسبوه ويخرج لكم ان شاء الله كلشي صحيح. الوغ نديرو هاد لو طابلو ومن بعد نديرو لونغيسترمون كونطابل. الوغ رسموا لو طابلو ديالنا. الوغ هنا كنديرو لو نون ديال الكليون اللي عندنا، هنايا كنديرو كريونس دي تي سي، نردو البال كريونس دي تي سي، هنا الريغلومون تا هو دي تي سي، هنا سولد دي تي سي، هنا سولد اور تاكس، هنا نوفو بروفيزيون، وهنا لونسيان بروفيزيون، وهنا لاجوستمون. سمحوا لي كنعتذر على سميتو حيت ما عنديش الريغل ما باش نضيع الوقت في التستار. الوغ اول حاجه كنطبقوا هو الكريونس تي تي سي. هنا ردوا البال خصكم تشوفوا الكريونس اللي غادي يعطيكم سميتو يكون تي تي سي. الوغ هنا كريونس تي تي سي ماشي اور تاكس. من بعد كنديروا الريغلومون تي تي سي تابعه السولد تي تي سي تابعوا السولد اور تاكس، يعني ما بين ندوزو من هنا لهنا كنقسموا على 1.2 والعكس من هنا لهنا كنضربوا في 1.2. هنا النوفو بروفيزيون، هنا لونسيان بروفيزيون، هنا لاجوستمون. الوغ غتقولوا لي كيفاش غادي نحسبوا، عطيوني وريني الطريقه كيفاش غادي نحسبوا. الوغ غادي نعطيكم واحد ليكزامبل اللي منه غادي نخرجوا كاع لونجسترمون كونطابل اللي عندنا كاملين. الوغ قدنا عندنا سوسيتي ديال الكليون ليلى، عطاونا الكريون تي تي سي هو 5616، الريغلومون تي تي سي ديالها اللي هو 3000. الوغ السولد تي تي سي كيفاش كنحسبوه هو 5616 غادي نقصوها من 3000 اللي هي 2616. دونك هنا باش ندوزو من هنا لهنا كنديرو موان. الوغ شنو هو السولد اور تاكس؟ يعني باش ندوزو من تي تي سي اور تاكس غادي نقسموها على 1.2 اللي هي 2180. الوغ قال لك عندها واحد نوفو بروفيزيون اللي هو نول يعني صفر، وعندها واحد اونسيان بروفيزيون اللي هو 2340. دونك شنو هو لاجوستمون؟ هو كنديرو كذلك موان اللي هي ناقص 2340. الوغ نعقلوا على هاد خرجت لينا ريبريز، خرجت لينا هنايا ريبريز. الوغ نعطيو اكزامبل اخر وندوزو نعطيو عفوا جوج ديال ليكزامبل باش ندوزو لونجسترمون كونطابل. عندنا واحد لا سوسيتي ديال حالي. الوغ كيقول لنا هاد حالي عنده واحد كريونس تي تي سي 3600
624 وعنده واحد الريغلومون ديال 1800 على 1520. عطاونا واحد النوفو بروفيزيون عنده اللي هو 1216 وواحد لونسيان بروفيزيون اللي هو 604. دونك لاجوستمون 1216 ناقص 604 اللي هو 612، يعني عندنا واحد الدوتاسيون. الوغ ندوزو لاخر اكزامبل. عندنا سوسيتي ديال مثلا بدو، كليون بدو عنده واحد الكريونس تي تي سي اللي هو 8172 وعنده واحد الريغلومون نول يعني صفر ما عندوش. الوغ السولد تي تي سي كيبقى هو 1800 هو 8172. الوغ ندوزو السولد اوغ تاكس 8172 نقسم على 1.2 اللي هي 6810. عنده واحد النوفو بروفيزيون هي 4086 و اونسيان بروفيزيون ما عندوش. الوغ لاجوستمون هنايا عندنا دوتاسيون اللي هو 4086. الوغ ندوزو لونغيسترمون كونطابل ديالهم. الوغ شنو كيقولوا لنا في هذا لونغيسترمون؟ الوغ ما نساوش هنا نديرو لا دات، هنا لو كود، وهنا طبعا المونطون، وهنا سميتو. قالك بالنسبه لليلى عندها كريونس وعندها الريغلومون ولكن ما عندهاش النوفو بروفيزيون. كيفاش كدوز، كيفاش كتعتبر هاد الكليون هو واحد الكليون كتعتبر كليون دوتو ولا ليتيجيو، يعني كنديروا ليه هاد لونغيسترمون ديبي بيرت سور كريونس irrécouvrable. نيميرو دو كونت ديالو 6182 بالمونطون اللي هو 2180 اللي هو اور تاكس، مع اتا TVA فاكتوري طبعا. نيميرو دو كونت 4455. الوغ غادي نضربوها في 0.2 يعني 20% اللي هي 436. وفي الكريدي تنديرو كليون douteux ou litigieux. alors au libellé كنديرو pour solde. عفوا النيميرو دو كونط هنا 34 24 وهنايا المونطون 2616. دونك كنديرو تي تي سي. الوغ خرجت لينا لاجوستم. هنا كملنا من كليون دو تو يعني ما عندوش واحد نوفو بروفيزيون. الوغ غادي ندوزو لاجوستمون اللي خرجت لينا فيها ريبريز. الوغ في الديبي كنديرو 39 42 provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés بمونطون 2340. وفي الكريدي طبعا كنديرو reprise ديال provision pour dépréciation ديال l'actif circulant نيميرو دو كونط 71 36 وبالمونطون طبعا 2340. وهنا كنديرو لوغمونطاسيون ديال هذيك البروفيزيون. الوغ ندوزو للكليون علي. الوغ علي قالوا لنا على علي عنده كلشي، عنده كريون سي دي سي، عنده نوفو بروفيزيون، عنده اونسيان بروفيزيون، عنده ريغلومون، وخرجت لينا دوتاسيون. الوغ غادي نديرو الكونط 6196 اللي هي دي او دوتاسيون d'exploitation aux provisions ديال l'actif circulant montant 600
1912. وفي الكريدي كنديرو لو ريبريز 39 42 بروفيزيون reprise pour dépréciation ديال client et compte rattaché 612. وهنايا كنديرو l'augmentation ديال البروفيزيون. الوغ ندوزو دابا بقى لينا الكليون بدو ما عندناش فيه الريغلومون وما عندناش لونسيان بروفيزيون. على هذا الحساب كندوزو جوج ديال لي زيكريتور. اول اكريتور عندنا اللي هي ديبي كنديرو لو كونط 34 24 كليون دو دو هنا من طبيعه الحال لا دات ما تنساوهاش كليون دو دو او ليتيجيو. وهنايا كريدي كليون 34 21 بالمونطون طبعا اللي هو 8172 8172. وهنا كنديرو ديال ليبولي كلاسمون ديال الكليون بدو parmi les clients de deux طبيعة الحال كلاسمون ديال زيدو parmi les clients de deux. وهنا كنديرو الدوتاسيون اللي خرجت لينا بحال ميم اكريتور ديبي 61 96 دي او dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation ديال l'actif circulant بمونطون 4086. وفي الكريدي 39 42 provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés même montant. وهنايا كنديرو l'augmentation ديال البروفيزيون. عفوا هنا يلا رديت البال هنا خرجت لينا مو نغلط في الليبولي عفوا هنا غلط كنديرو لانيولاسيون ماشي لوغمونطاسيون حيت خرجت لينا ديال البروفيزيون حيت خرجت لينا موا الا رديت ليها البال. وفي الجوج الاخرين اوغمونطاسيون. الوغ الا كان الكليون ما عندوش نوفو بروفيزيون عنده الريغلومون ديالو عنده كريونس كندوزو هاد ليكريتور دائما ميم اكريتور مع كنديرو بيرت مع هنايا كندوزو بالنسبه للكليون. هنايا كندوزو عندنا الدوتاسيون كندوزو ليكريتور 61 96 دي او ا بروفيزيون ديال لاكتيف سيركيلون. وفي الكريدي 39 42 ريبريز pour dépréciation des clients et comptes rattachés. وفي الليبولي اوغمونطاسيون ديال البروفيزيون. ما تنساوش عفاكم في الجورنال في ليكريتور كونطابل في لونجسترمون كونطابل ما تنساوش لا دات ما تنساوش لو كود وما تنساوش الليبولي وما تنساوش لي مونطون باش تعطيكم لا نوت كامله. بالنسبه للكليون بدو ما عندوش الريغلومون وما عندوش لونسيان بروفيزيون دونك في هذه الحاله كندوزو ليه هاد جوج ليكريتور. دونك كندوزو كليون دو دو او ليتيجيو. وفي الكريدي كنديرو كليون يعني كنديرو كلاسمون ديال هاد الكليون باغمي لي كليون اللي عندنا دو دو. وفي لاجستمون اللي خرجت لينا هي الدوتاسيون كندوزو ليكريتور ديال لوغمونطاسيون ديال بروفيزيون ديبي 61 96. وفي الكريدي 39 42 بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي كليون اي كونط راتاشي. وهنا نوقفوا الفيديو ديالنا. ما تنساوش عفاكم لي لايك والبارطاج وما تبخلوش عليا. ولا عندكم شي كومونتير ولا شي اقتراح ولا شي تساؤل خليوه ليا في الكومونتير. ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. والله يوفق الجميع ان شاء الله.